أنا شيماء حسام، فأهلا بيكم لو أول مرة تشوفوني، وأهلا بيكم كمان مرة في فيديو جديد وتحدي جديد. تحدي النهاردة هيكون عن التلوين. وليه اخترت التلوين تحديدا؟ علشان التلوين من الحاجات اللي بتساعدني على إني أصفي ذهني، وكمان من الحاجات اللي بتخليني طول ما أنا بلون فتركيزي كله بيبقى في اللي أنا بعمله، فبالتالي بيخلصني من التفكير الزيادة. وعلشان كده قررت أبدأ التحدي علشان تشوفوا التحديات اللي كانت موجودة قبل كده. فبعد ما تخلصوا الفيديو ده تقدروا تنزلوا على صندوق الوصف هتلاقوا التحديات اللي كانت موجودة قبل كده. وعلشان ما اطولش عليكم فيلا بينا نبدأ الفيديو. وزي ما شفتوا في البداية كنت بقلب في الصفحات محتارة اختار اي رسمة. الدفتر مقسوم لحاجتين، في رسومات بتكون مش مترقمة ودي بتبقى رسومات عشوائية احنا بنختارها بناء على تنسيق الألوان المناسب لكل رسمة. الحاجة التانية بتبقى في رسومات هي بالفعل مترقمة ومكتوب جنب كل لون احنا محتاجين نلونه بأي لون بالظبط. فأنا علشان مقعدش أفكر كتير فقررت إن أنا أختار الرسومات اللي هي مترقمة بالفعل وهو موضحلي أنا هلون ايه فين. والرسمة اللي قررت إني ألونها فهي كانت أوضة، فكانت لطيفة جدا، فكرت إنه أوكي تمام. فكان رقم واحد هو اللون البينك وقررت إنه حلو، رسمة مبهجة نشتغل عليها. ولكن أثناء ما بلون اكتشفت إن البينك ده بيبقى موجود على الحائط بتاع الغرفة، وكمان في جزء موجود منه على السرير وجزء على المفرش. لغاية دلوقتي تمام، مفيش مشكلة. بعد ما خلصت تلوين اللون رقم واحد وبعد كده جيت للون رقم اتنين، هنا واجهتني مشكلة وهي مش في اللون. الباليت فيها اللون متوفر بدرجات مش بلون واحد بس، ولكن هي الفكرة كلها ان لون رقم اتنين كان موجود في الستارة بتاعة الغرفة وكان موجود باللون الأخضر. فأنا بالنسبة لي الحيط بينك، الستاير أخضر، واللون اللي هيكون جنب الستارة مباشرة هيكون معرفش ده ازاز ولا ايه، هيكون لونه أصفر. والجزء اللي بعد كده تقريبا هيكون لون رقم مش عارفة 3 ولا 4، مش عارفة، اللي هو السرير هيكون لونه أحمر. فأخضر وأصفر وأحمر وبينك في رسمة واحدة، ده غير باقي الألوان. فصراحة كانت ألوان مستفزة، واكتشفت إن كل الرسمات اللي موجودة في الكتاب الدرجات بتاعتها أو ألوانها بتكون مستفزة. فمحبتش أكمل في العك ده وقررت إن أنا أغير الرسمة مباشرة. ده على سبيل المثال حابة أوريكم رسمة برضو من الحاجات اللي مترقمة. دي حاجات من الحاجات اللي مترقمة، مش حاسة إن ليها أي علاقة يعني دي مقبولة شوية لكن اللي قبل كده صراحة لأ. فقررت المهم إني أغير الرسمة كلها وأختار رسمة تانية وأبدأ فيها التلوين من جديد. كنت مترددة أختار الرسمة دي أو أيهما، قعدت أقلب كتير برضو، كنت مترددة جدا صراحة. ولكن اكتشفت ان انا هنا كنت بلون في حاجة وما كملتهاش، فقلت بدل ما اخد رسمة وابدأ من الاول وجديد فكرت ان انا اكمل الرسمة بتاعة الفاكهة. صحيح رسمة الفاكهة دي هي اغلبها بطيخ وبرتقان وفراولة وحاجات كده الوانها تقريبا هتبقى مقاربة، ولكن على الاقل هتبقى متناسقة افضل من الرسمة الاولى بكتير. فصراحة دي عجبتني، ومن هنا بدأت أحس فعلا بجد بالراحة النفسية. وهنا قررت إني خلاص أوقف حكي لأن اللي هيحصل بعد كده هو واضح ومش محتاج شرح ومش محتاج تفاصيل كتير أتكلم فيها. فقررت إني أوقف كلام هنا وتقدروا تستمتعوا بباقي الفيديو من غير كلام كتير وحكاوي كتير. حابة بس أضيف حاجة أخيرة، لو كنتوا بتحبوا فكرة التحديات فاكتبولي أفكار تحديات تحت في التعليقات وإن شاء الله ننفذها مع بعض في الفيديوهات الجاية. وبس كده، مشاهدة ممتعة.